كده. يا صباح الفل أو مساء الفل. زي ما وعدناكم قلنا هنعمل لايف بعنوان الحقي عيشي. الحقي عيشي ده مش عنوان اللايف، ده عنوان الورشة، ورشة عمل يوم واحد هتبقى يوم 17 يناير إن شاء الله. ورشة مدتها 5 ساعات. ناس كتير بعتت لنا إيه الورشة دي، يعني إيه الحقي عيشي، هتعملوا فيها إيه، وقصدكوا إيه بكلمة الحقي عيشي. وده السؤال اللي خلينا نبدأ بيه. انتي لما سمعتي كلمة الحقي عيشي إيه أول حاجة جت في بالك؟ يا ريت تقولوا لنا إيه اللي جه على بالكم. وقبل كده ما الناس إن شاء الله تبتدي تخش معانا وتتكلم، لأن بياخد دقايق على ما بيسمع عندهم. عايزين نتأكد إن الصوت تمام، وإن الصورة تمام واصلة. قولوا لنا. أهلا أهلا يا أستاذة ميرفت، قولي لي كده الصوت تمام والصورة تمام ولا إيه الأخبار؟ قولوا لنا كده عشان نبدأ ونتكلم ونقول لكم عن الورشة اللي إن شاء الله هتبقى الشهر دوت. هنقول تفاصيلها كلها، هنقول هي هتكون يوم إيه، هنقول هتاخدي فيها إيه، المفاجآت اللي فيها، هتطلعي بإيه. طبعا ممكن تبقى بداية لإيه. كلها حاجات إن شاء الله تكون مفيدة وحلوة لكل ست عاوزة يكون في توازن في حياتها، أو كل ست جت كده وواقفة متعرقلة شوية، أو حاسة إن هي أنا رايحة على إيه، أنا جاية فين، أنا اللي فات ده إيه، اللي جاي إيه. هنعرف كل تفاصيله، بس قولوا لنا أكتر. يا ريت الصوت كويس ولا لأ، والصورة كويسة ولا لأ، وحابين نسمعكم. طيب إلى أن الناس تبدأ تسمعنا، واللي دخل دلوقتي كان سؤالنا ورشة العمل بتاعتنا اللي اسمها الحقي عيشي. كلمة الحقي عيشي دي بتسمع معاكي على إيه؟ خلينا نقول لكم من تجاربنا والستات اللي كانوا بيتكلموا معانا. في مرحلة كده بتعدي على ستات كتير قوي، وخاصة الستات اللي بتبقى يعني عدت شوية في الدنيا بشوية خبرات، يعني جواز وبيبقى عندهم ولاد، الولاد كبروا، بتيجي عند مرحلة معينة بيحصل حالة توهان، حالة لخبطة مشاعر. بتبقى الست، وانتي قولي لي يعني كل واحدة تقول لنا، هل جالك الإحساس ده إنه تبقى عندك طاقة من جواكي بس متعطلة، نفسك تعملي حاجات ونفسك تعملي إنجازات بس مش عارفة تبدأي منين السكة؟ في حالة صراع كده ما بين صوت جواكي بيقولك يلا انتي من حقك تعيشي وتستمتعي بالدنيا، وانتي أديتي مهام كتيرة قوي في الحياة، طب انتي فين بقى؟ فيبدأ صوت تاني يقول خلاص بقى، ما اللي فات فات، وخلاص انا هبدأ دلوقتي، هو بعد ما العمر ده عدى. وتحسي انه انتي متفرملة، متعطلة، مزنوقة. الحقيقة إنه دي صح يا سارة والّا ده لأ؟ حقيقي. وفي كمان كده في نفس المرحلة دي والفترة دي بيبتدي تحسي اللي هو إيه، هو أنا اتغيّرت؟ أو أنتِ already بتبقي اتغيّرتِ. طب اللي حواليّا مش متقبلين ده، هو أنا المفروض أعمل إيه؟ أسيب اللي حواليّا دُولة وأكمّل بطريقة مختلفة، أو يقبلوني كده؟ طب لو مش قابلينّي، هو أنا المفروض أعمل إيه؟ هو الصح إن هم يكونوا قابلينّي؟ طب تساؤلات كتيرة بتيجي في الفترة دي وفي الوقت دوّة. آمم، أنا مقتنعة بنفسي، وده اللي باسمعه في الوِرَش أو في الsessions. تقول لِك أنا مقتنعة بنفسي جدًا، أنا ضحيت كتير جدًا، أنا عدّيت بحاجات كتيرة جدًا، أنا حياتي كلّها فانتها عشان كذا وعشان كذا. وده الوقت بقى اللي أنا يعني سمعت الجملة دي كتير يا أمل، يقول لِك إيه، الversion الجديد منّي، واللي حواليّا مش متقبلينه. طب لو اللي حواليكِ مش متقبلينه، هو أنا المفروض أعمل إيه في الوقت ده؟ لإن ساعات بييجي كده إن إحنا الversion الجديد ده بنعمله بعنف شوية، أو بنعمله بغشامة شوية، أو بنعمله اللي هو إيه، بلخبطة، مش عارفين الخريطة، يعني بالضبط كده. بتحسي إن أنتِ بتقلبي الترابيزة وعايزة تروحي بطريقة تانية. لأ خالص، هو مش كده. أنتِ فعلًا بتبقي موجوعة، وفعلًا بتبقي ضحيتِ، وفعلًا بتبقي اديتِ، وفعلًا كل الكلام دوّة. بس كل الحكاية إنِّك محتاجة تهدي كده، وتعيدي توازن الأمور دي شوية، وتبُصّي لها من زوايا مختلفة، أو مضبوط. تبُصّي لنفسِك من زوايا مختلفة. ودوّة اللي
إن شاء الله هنعمله في الورشة دي. نتكلم بقى عن الورشة أكتر يا أمل، تمام. هيبقى فيها إيه بالضبط؟ طيب كويس قوي. خلينا نقول انه كلمة الحق عيشي ده مش معنى، يعني مش كلمة حماسية بنقولها يلا الحق عيشي، لا، ده اسلوب حياة، ده صحيح. مايند سيت، دي طريقة تفكير، دي قرارات. كلمة الحق عيشي ده تجديد نية، الحق عيشي ده فهم ووعي، ده تنظيم مشاعر، ده ترتيب أفكار. طيب اللي بيحصل إيه علشان تبقوا معانا في الصورة وتبقوا فاهمين أنتوا يعني الورشة دي ممكن تبقى بداية ونقطة انطلاق إن الواحد يتحط على مسار يعني عاقل أو مختلف، أو في جودة إن شاء الله اللي جاي من حياتكم وحياتنا جميعا. إن شاء الله. الفكرة إنه إحنا عندنا فايلات في حياتنا، فايلات الجواز وفايلات الولاد وفايلات المستقبل وفايلات إحنا عايزين إيه، واللي عايزين إيه ده بقى يعني فايلاته كتيرة قوي، علاقات ملفات وشغل ملفات ومديرين وأولاد وحياتنا الصحية والنفسية. ولخبطة وضغوط، وفي عدم رضا عن النفس، وفي تقييم ومراجعة للي فات من حياتنا وللي احنا عايزين نجي نعمله في اللي جاي، في أحلام وإنجازات مهما كانت متواضعة أو بسيطة عايزين نعملها. فايلات، اللي بيحصل إنه الفايلات أو الملفات دي بتبقى سايحة على بعض. أوكي، وأول ما الواحدة تبدأ تفكر إنها عايزة مثلا تبدأ تعمل إنجاز أو مشروع صغير نفسها فيه، يبدأ فايلات تانية تشوش. فاللي صحيح. بيحصل في النهاية بيحصل إيه؟ وقولي لنا يا ريت تشاركونا إذا كان ده حصل أو بيحصل معاكم أو شفتوه في حد تاني قريب ليكم. اللي بيحصل إنه لا مش لعبة خلاص. ليه؟ لأنه الحاجات الصورة كلها داخلة في بعضها، صعب جدا، مفيش رؤية واضحة. فاللي بيحصل إنه يا إما بتتعطلي، يا إما بتتجاهلي الصوت اللي جوه اللي عايز يزقك لقدام، يا إما بتغلوشي عليه، يا إما، ودي حاجة يا سارة أنا لاحظتها وشفتها كتير من ستات، وشاركونا إذا كان في حد منكم كده ولا لأ، جزء من الهروب إنها تقول أنا راضية. كله حلو، أنا أحسن من غيري، وده حلو على فكرة، مش طبعا وحش، حلو طبعا. جدا، ما احبش انه حد يفهمنا ان أيوة. احنا قصدنا انه إنك عدم الرضا تتمردي اطلاقا. لكن فرق كبير ما بين انك ترضي وانك تلاقي زي ما سارة كانت بتقول النسخة الجديدة منك او اللي انت فعلا عايزة تعيشيها، وبين انك تشتغلي نفسك. فما تديش معاني مختلفة للحياة اللي انت نفسك تعيشيها، لانه بعد وقت تكتشفي انك عشتي الحياة بطريقة الآخرين، بأحلام الآخرين، بحسبة الآخرين، بأفكار الآخرين، وانتي مش في المعادلة، فبرضه بتكوني مش مرتاحة. بالظبط. يعني هذا الرضا السلبي، هسميه رضا سلبي، لأن الرضا اللي احنا المفروض نوصل له هو رضا معناها إني بسعى للأحسن بوعي وبإدراك. الرضا مظبوط. مش معناه إني أقعد وأكون سلبي. فهذا الرضا السلبي بيخلينا اللي هو إيه بتاع كله كويس ده، لا هو ما بيبقاش كويس. اتفضلي. لا قولي. وطبعا يعني نرجع تاني للورشة، هل ده معناه انه احنا في الورشة عايزين نطلع انت ايه السلبي في حياتك؟ اطلاقا، بالعكس، احنا عايزين في الورشة دي نرجع تاني ايه الهدف منها، ان انت ما تبقيش لوحدك، انه الفايلات والملفات اللي موجودة دي تترتب، تنظم وتترتب. بالظبط، تعرفي اولوياتك، اولويات اللي انت عايزة تعمليه. هنعمل تدريبات، الورشة دي مش هيبقى كلام حماسي قد ما هيبقى فيه تدريبات عملية انت اللي هتعمليها بإيدك، عشان انت اللي تكتشفي كل النقط اللي احنا بنتكلم فيها، فتقدري تتضح الرؤية. ولما تتضح الرؤية يبدأ المسار في اللي جاي انت اللي بتحدديه. احنا كل اللي علينا ان احنا يعني نعدل معاكي الاتجاهات او نشاور لك على الاتجاهات، الطريقة او زي ما بنقول كده النو هاو تعمليها ازاي. ده ان شاء الله. وحاجة كمان ان هنبدأها بان احنا نسمعك، لان الاستماع ده مش انك تكلمي تفضفضي مع واحدة صاحبتك او واحدة حبيبتك، طبعا دي حاجة جميلة وبتريح، ولكن احنا هنبتدي كده في مفاتيح معينة اتعلمناها وشفناها على مدار السنين اللي فاتت دي، بتعرفنا ازاي واحنا اوريدي حصل معانا الكلام دوت، اللي هو بتفضفضي بطريقه علميه. فتبتدي تتكلمي، ولما تتكلمي تسمعي نفسك، ولما تسمعي نفسك بتعرفي انت وبتسمعي اللي حواليكي، فبتحسي ايه ده،
ده إحنا مش لوحدينا، إحنا مش جايين من كوكب آخر، إحنا يعني في غيرنا كتير زينا وبيحسوا بنفس إحساسنا وعندهم نفس الحاجات اللي بتقابلنا، وفي ناس كمان عدّت باللي ممكن يكون حوالينا عدّوا بيه، والدنيا مشيت وتمام وبقت كويسة. فنمرة 1 أنتِ هتتكلمي، ودي نقطة مهمة جدًا، الكوباية لمّا بتفضى أنتِ نفسِك بتعرفي تفكّري إزاي وبتعرفي ترتّبي توسعي حياتِك مكان إزاي للي جاي. للي جاي بالضبط كده. فنمرة 1 هنتكلم، نمرة 2 زي ما أمل قالت كده في tools هتاخديها، تمرينات هتتعمل وإحنا قاعدين مع بعض، اللي هو إيه، اللي هو هتكونيش بتبُصّي على نفسِك أو شايفة نفسِك إيه ده، هو أنا فعلًا كده؟ في حاجات بتتفتح، عارفة لمّا يبقى قدّامِك أنتِ باب عمّالة كل شوية تخشي منه، بس حاسة اللي هو الباب ما أنا عمّالة أخبّط وأخُش ما فيش حاجة، لأ ده في بيبان كتيرة أوي، في زوايا كتير أوي مختلفة ممكن تخلّيكِ أنتِ تفكّري على مقاسِك ومقاس حياتِك ومقاس بيتِك ومقاس كل حاجة في حياتِك بطريقة مختلفة. ده تمام. برضه إن شاء الله هيكون في الورشة. إيه تاني في الورشة يا أمل؟ من أهمية بقى الورش، يعني الورش اللي إحنا بنعملها حاجة، والجلسات اللي هي يعني فردية. فردية دي حاجة تانية. ليه بقى؟ لأنه الستات في مرحلة ما بيبقوا محتاجين إن هم ياخدوا بإيدين بعض، إن هم يشوفوا بعض في عيون يعني الأخريات، لأنه كلنا بنبقى أسباب في إن إحنا نساعد بعض، صحيح. وإحنا بنتعلم منكم، ويعني أنتوا هتفيدونا إن شاء الله زي ما إحنا بإذن الله حقيقي. يعني بنطلب من ربنا بإذن الله وندعوه إن إحنا نقدر نقدم سبب لكم بإذن الله. الإفادة إن شاء الله إن شاء الله. فمهم جدا لما قوة الجماعة بيبقوا مع بعض ده بيقصر المسافات. يعني كنت دايما أقول لسارة الجملة، يعني مثال كده هقوله لكم سريعا، إنه لو تخيلي نفسك بتخافي من الضلمة وأنتي لوحدك في أوضة ضلمة، هل هيبقى نفس الإحساس لو أنتِ معاكِ واحدة ماسكة في إيدِك، وواحدة تانية مطبطبة عليكِ، وواحدة تالتة عارفة السكة للطريق، وواحدة رابعة عارفة الshort cut اللي يطلّعِك أو يطلّعكم كلّكم من الأوضة الضلمة دي، بنفس المنطق وبنفس الروح بإذن الله، وإحنا كلنا يعني مجددين يعني النوايا إن شاء الله. هو ده الفكرة، إن إحنا كلنا بنسند بعض، اللي عنده حاجة لازم ينفع بيها الآخر، ولعلها تكون إن شاء الله يعني نقطة الخير والبداية ليكم. وعارفة يا أمل المثال اللي لسه بتقوليه ده، أهم واحدة في ال4 اللي في الأوضة دي، إن كل واحدة مع رغم إن إحنا ماسكين في إيد بعض وبناخد بإيد بعض، كل واحدة عارفة خطوتها قد إيه. يعني ممكن واحدة حلو تجري ده طبعًا. وواحدة تمشي، واحدة تقول لأ استنوا شوية، أنا شايفاكم إن أنتم عديتوا بس لسه مش وقتي. لأن ساعات في حد يقول لِك النصيحة بس اللي هو إيه، بيجبرِك، أنتِ لو عملتِ كذا هيحصل لِك كذا، لأ دي مش بتاعتي، لو عملتِ كذا هيحصل لِك كذا، بس في فرق إن إحنا بنساعد بعض، وفي فرق إن إحنا بنزُق بعض. مضبوط. لأ، هو إحنا بناخد بإيد بعض، لكن في الآخر ده قرارِك وحياتِك ومستقبلِك وبيتِك ومقاسِك اللي أنتِ المفروض تشوفي يبقى إيه. إزيك يا فاطمة، إزيك يا ملك، صفاء، داليا، إزي كل اللي موجودين واللي دخلوا معانا. معلش أنا مش شايفة يعني بالنضارة كمان، فأنا مش قولي لهم إيه البركة بخير. السؤال اللي كنا بنسأله في الأول؟ ليه أو أول حاجة جت في بالكم كلمة الحقي عيشي معناها إيه؟ ومن وجهة نظركم إيه أكتر حاجة معطلاكِ إنِك تعيشي؟ يعني حتى لو ما كانش في وقت في اللايف، ونتمنى إنه يبقى في وقت، فكروا في السؤال ده علشان لما تكونوا إن شاء الله معانا في الورشة، هو ده يعني دي نقطة انطلاق، منها هنقدر نوصل لمرحلة الإصلاح، الترميم، اكتشاف النسخة الأفضل. لأن دايما بقول إنه في ناس أو في ستات بيختاروا إن هم يردموا على كل المشاعر وكل الأفكار وكل الحاجات اللي معطلاهم في الحياة، وفي ستات بياخدوا قرارات حقيقية إن هم يرمموا وإن هم يصلحوا وإن هم يغيروا. فالقرار هيبقى قراركم، الورشة هي ورشتكم مش ورشتنا، لأنه دي الخطوة اللي انتوا هتاخدوها بإيديكم، وانتوا اللي يعني هتختاروا الخطوة اللي بعدها. وإن شاء الله يعني أنا وسارة مجهزين كده بإذن الله يعني كام مفاجأة إن شاء الله في الورشة، لأنه الورشة هي زي ما قلنا لكم هي ليوم واحد 5 ساعات، ومفيش حد بيغير حياته في 5 ساعات. ده حقيقي. لكن دي البداية إن إحنا
نوضح ننور على بعض. دي إن شاء الله هتبقى يوم 17 يناير بإذن الله. يوم 17 يناير هتبقى من 10 الصبح للساعة 3. هي ساعات كتيرة زي ما أمل بتقول كده، لكن هي مش إن إحنا هنخش يبقى طالعة بإجابات أحل مشكلتي إزاي، ده إذا أصلا عندي مشكلة أو إيه اللي أنا عايزاه. لا، هي هتنور نور. عارفين كده لما نخش نبقى نفس الأوضة دي ماشيين في أوضة ضلمة، غير لما نبقى مفتحين الأنوار فشايفين كل خانة في الأوضة عاملة إزاي، ونبتدي كده سواء عايزين ناخد قرارات، سواء عايزين نتغير، نشوف نقط القوة اللي صحيح. فينا، تمام. نشتغل على نقط الضعف اللي عندنا. كل دوت إن شاء الله بإذن الله تبقى بداية. واحنا في سنة جديدة ببداية جديدة، في داخلها بحاجات حلوة وفي داخلينها بحاجات ممكن تكون يقولوا ايه، لا دي السنة شكلها كده داخلة مش احسن حاجة. والله خالص النهاردة مفيش حاجة حلوة، بكرة في حاجة حلوة واحسن بإذن الله. الفكرة كلها يعني دايما بقول كده حاجة، انه الحياة هي 100% او يعني 90% خلينا نقول الأحداث اللي بتحصل لنا والضغوطات اللي عندنا وكل الحاجات اللي هي برانا، فهي دي الحياة. فكل واحد عنده شيلته وعنده أعباء وعنده ضغوط وعنده المشاكل بتاعته، ولكن الحقيقي هو إنه إحنا اللي نملك، إحنا شايفين كل حاجة إزاي، صحيح. إحنا اللي بندي معنى للحياة. عشان كده في ناس بيبقى عندها ضغوط ولكن ربنا مقدرها ومديها من يعني القوة والبصيرة إنه يشوفوا حياتهم بشكل مختلف ويعيشوها بشكل مختلف. وهو ده اللي احنا يعني بإذن الله إن شاء الله إن شاء الله يعني مخططين إن احنا نعمله بشكل يعني علمي، و بيكم وبينا يعني نقفل كده النقط الفاضية. صحيح. إن شاء الله. اللي عايز بقى يعرف تفاصيل بالظبط سعر الورشة ايه، الاوفرز اللي موجودة ايه، يبعت لنا تفاصيل في الكومنت، واحنا هننزل اللايف دوت ان شاء الله فيديو. يبعت لنا تفاصيل عشان يلحق يعرف كل حاجة هو عاوزها. انا بس عايزة اتأكد فاطمة او ملك او حد ممكن تكونوا بتكتبوا والكومنتس مش طالعه لنا ولا لا، فانا يعني ايه اتمنى، بس هنشوف الكلام دوت معلش كده. فاللي عايز اي تفصيله يكتب لنا، وان شاء الله نكون معاكم ونقول لكم كل حاجه. مستنيينكم في إن شاء الورشه الله. يوم 17 يناير. تفاصيل اهو تمام كده. حلو. حلو. هنبعت لكم كل التفاصيل بإذن الله. نحب جدا جدا يعني نشوف ناس كتير فعلا مقررين وعايزين الوضوح حقيقي. وافتكروا احنا هنا علشان احنا بندور على النسخة الأفضل جوه كل واحدة مننا، وربنا يقدرنا ونكون كلنا أسباب في حياة بعض نوصل للنقطة دي يا رب. امين يا رب ان شاء إن الله. شاء الله. شكرا يا امل، شكرا وان يا شاء الله سارة. تبقى حاجه موفقه وفتحه رب. خير لكل حد بيسمعنا ويكون معانا ان شاء الله. إن في شاء الله انتظاركم بإذن الله. طيب ولو في أي أسئلة تانية ابعتوا لنا بقى على خلاص. صفحاتنا. فاطمه انتوا بتقول عارفين. هتكون فين؟ ان شاء الله هتكون في هنبعت العنوان هو في الدقي وهنبعت العنوان والمكان لطيف وكل حاجة، وإن شاء الله يبقى يوم جميل بيكم إن شاء الله. شكرا. مع ألف سلامة. نشوفكم على خير. مع السلامة. باي. شلت الفلتر بإيديا اللي دخلت تعك في الآخر دي.